ما كنهضرش على الجزائر، كنهضر انا على صفة عامه، يعني كنهضر على l'Afrique du Nord وكنهضر على الشرق الاوسط وفيها شوية انت الاخبار، انت الاخبار. امريكا، يعني ديما كنجيب اخبار ديال دايره، فهمتي؟ والله الا خصك، شوف، خصك غير شي مخرج يكون ذكي، واحد montage يكون عنده شوية ديال الفلوس، غير شويه. نخليو نفس الاسامي ياك؟ ما نبدلوهمش؟ لا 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 لا، احتفظي بال concept. العيشوريه، ليلى. ال concept ديالك هو ال concept ديالك، احتفظي به كما هو. فهمتيني؟ والله تتنجحي، والله تتنجحي، واول المتابعين راهما جيراننا، غير باش تكوني عاقله. لا راه عارفه، كيحطوني عندهم في ستوريات، راه كيجيو كيكتبوا لي: والله الا حشوم عليك، حنا ولاد العيشوريه راه كنحبوك. عرفوا راسهم راه ولاد العيشوريه. لا، هما في الاول غيجيهم الصعيب. يفهموش كلشي، ولكن la partie ديالهم كيفهموها، حيت الاخبار ديالهم عارفينها. Exact. والحمد لله لان حدنا جيران اغبياء، لان راه هذه راه فائدة لينا. الناس راه ما فاهمينهاش، راه بالعكس. واش غدير؟ هادشي. وشوف، وهاد l'équipe اللي كاينه actuellement على راس ديال المراديه راه هي اللي ساعدتنا بزاف. ولا رديتي البال الخارجية المغربيه، فاغلب التحركات ديالها والسرعة في الانجاز وكل شيء، الامور اللي تحققات ونجاحات تحققات، راه في هذه الفترة هذه. Donc كنطلبوا من الله باش يبقى دائما ذاك الرئيس تمايا عندهم. يا ربي يا ربي. Voilà، كاع هذوك اللي شادين دابا المناصب هما اللي خصهم يبقاو، والامور راه كتغادا مزيانه مزيانه. اما بالنسبة للقضية ديال الحج، هي راه بسيطه، غير نتوما ما فهمتوهاش وانا غنشرحها لكم. تفضل. ولا رئيس من الرؤساء اللي مروا من 62 حتى لدابا الجزائر، عمر شي واحد فيهم مشى للحج. ما مشى للحج، oui. Donc جابوه لهم الحج اللي عندهم. C'est vrai، c'est vrai. صافي، هذا هو السبب. عندكم هما والقيادات تاع ايران ما كيمشيوش للحج. لا بصح، القيادة تاع ايران ما عمرك تلقى شي واحد كيمشي للحج. ما عندهمش الحج زعما شي حاجة اساسية في. لا لا، هو هذوك راه عندهم دين اخر مختلف، donc هما عايشين العالم ديالهم. شكرا بزاف على المساحه. هكاك باش غتحبس ليهم البروباغندا ديالهم. Exactement، كيموت ال compte، ولكن ما حدك انت كتطلع او لا قبل ما تطلع تبقى كتسب لتحت ولا كترد لتحت، راه غير كتطلع لهم ال compte، وبالتالي هضرتهم واخا خاوية كتنتشر. كتوصل. الدليل على هذا هو وكتاثر على الدميغه مساكن المعوقين، كتاثر فيهم هادشي. Exactement، والدليل على هذا ولا حد كان كيعرف الجزائر فين كاينه. دابا راه ولاو كيعرفوا الناس الجزائر. ما كانوا معروفين مساكن، كانوا بسببنا حنا، بسببنا حنا. حيت بداو كيتلصقوا، كيشفروا لنا القفطان ولاو كي لا لا لا، شوف شوف، شي لو كون كاع يشفروا القفطان. وراه ما عرفوهم السي ادم، ما عرفوهم، اللي كيمشي عندهم كيهرب. ترى اللي كيمشي عندهم اللي شفروا اللي خلينا ساكتين، الله يستر، قول الله يستر. الله يستر، الله يستر، الله يستر. هما شوف، هما راه صريح. سير دير خبز فالراس. سير، الله يحفظك اختي، الله ينصرك، الله يسهل الامور. شكرا للجميع. السلام عليكم سي ادم. ابنة المملكة، تحياتي. شحال كتعجبني هاد ابنة المملكة. ناري الاخوان، راه حنا ولاد المملكة، راه حنا ابناء المملكة، وباقي بنادم مبغيش تخرج. عندنا مملكة وعندنا ملك وعندنا امير وعندنا وليداتنا تبارك الله المغاربة. اختي الله يحفظنا وينجينا. ولا لا كارمين، ماني كنتقيد. ولا لا لا، انت كي دايره؟ لاباس عليك؟ بخير؟ حبيبتي. كي دايرة وكي دايرين كاع les amis اللي كاينين هنايا؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كلشي هو هذاك. اللكنة ديالك انت سوسيه. وراه déjà طلعت معاك شحال من مره. كي دايره؟ بخير؟ كلشي بخير، ça va؟ كلشي مزيان. فين غادا؟ غادا الحمام؟ الله يحفظك. نعم. غادا الحمام؟ لا، وفين هو الحمام؟ حنا راه شابعين برودة هنايا. واش غديري؟ الصبر. والله العظيم الا اش غنقول لك، الله يعطيك الصحه. الله يحفظك غزاله، الله يحفظك. وراه ماشي غير انا اللي كنتبعك، la famille كلها. ومرة مرة راه كنسقط في الامتحان، مرة مرة كنقول راجلي شكون مالي المخ. مشكلة والله، واش ولاد العيشوريه حفظوهم وانتم ما بغيتوش تحفظوهم؟ لا، دابا راه مشكله، صافي راه كندوخو. دابا راه خصني ندير واحد الورقة ونكتب فيها كاع les détails باش نبقى نعقل مزيان. راه ساهلين، عاد نتوما بغيتو تعصبوا صافي. وراه سهلت عليكم اليوم، دخلات واحد الشخصية جديدة ديال حفتر الذهيبي، راه خليت ليه سميتو، راه هي ليبيا، فهمتوها هذيك؟ ليبيا، صافي، هذيك باينه. هذيك باينه، يعني ما كاينلاش. ليبي، ايه والله يحفظك وتبارك الله عليك، وكملي في هذا الشيء، تبارك الله، المحتوى اللي كديرها ما شاء الله عليك. الله والله يحفظك. العظيم الا راه اش غنقول لك، الله راه كيطلع لي يحفظك. الدم، كنطلع غا كيبان لي شي فيديو، زعما راه ضروري ضروري، ما يمكنش يدوز النهار الا ما طليش كنشوف كارميل لاحت الجديده، راه نشوف. لا، هاد الفيديو اللي لحت الله لكم دابا راه جمعت لكم كلشي ديال السيمانة كامله، داكشي اللي فات والجديد. ملي ما كنتعطل تبقاش عليكم تغبري علينا، ما سمحوا ليا. تبقاش تغبري علينا. والله الا ما سمحوا تبقاش لي واحد تعطلي الله علينا. كنتعطل، الصراحة كنتعطل عليكم شويه. الله يحفظك وتبارك الله عليك وشكرا الله يحفظك بزاف. الغزالة. يلاه السلام عليكم وعشركم مبروكه. دا انا يلا كتقولي الله بدلي يحفظك. الهدف، واخا اختي حنا نبدلوه. على كل 5 دقائق خصك تبدلي الهدف. لا لا لا، كيتبدلوا اوتوماتيك، خليك. بلاش. صافي، بلاش. عافاك. كارمن كارمن، سمحي لي، الاخوان 662 واحد كيتفرج، 2 mille نوصلوها ل 1K والتكبيس. الاخوان راه كتنساو، راه كتفرجوا، انا عارفكم دابا كتساو وكتبقاو شادين ال son، نوصلوا غير ل 500 K بعدا. الله يحفظك مايار. رومانتيكا، مرحبا. سلام اختي كارمن. اهلا الزوينه. كي دايره؟ تنحبك لاباس. في الله. انا كنحبكم في الله. عرفتي تعلمت نهضر معاك بالالغاز. هذاك الشيء اللي كاين باش ما يفهمنا حتى واحد، تفهموا احنا بعضياتنا. تعلمنا الالغاز ولكن خلي أختي بنادم مكلخ. ولكن اختي خصك تديري معنا الدبلوماسية وتعوضي الاوضاع مع الجيران. لا لا، داروا الكعبة والدينار طايح. انت هي طامعه، طامعه في الكعبه، طامعه في الجنه. ايتقم علينا اختي الحجة رخيص. الكبيده. ايتقم علينا الحجة اختي رخيص. الكبيده. السلام عليكم اختي رمضان كارمن. انايا سمعي، انا شوية حمقى كالما اختي. دابا في رمضان كي غادي ندير؟ نعقل لك على البرهوش ونعقل لك على الداخل ونعقل لك، راه كي غادي ندير دابا؟ غير قولي لي كي غندير معاك في رمضان. صافي، انا نعطيك، نكتبها لك في message، بلقاي كل مرة طلي في message. واختي انا راه انسانه كلي. كامله. الله يحفظك، حنا هما اللي 10 في عقل، حنا ظريفين وقباح. نتوما ولاد عم هادوك وهدى مشى ليها ترى 10 في عقل، دغيا طار لها الكون، دغيا طار ليها المايك. انا ضلو مزيان ما لقيتش ما دايرة فيديو حتى هي شكون ترد هي؟ عليه. هذاك اللي ناضي عاير وجده. شتو ولكن مستر سميدة. عطاو الدراري، الله يعطيهم الصحه. انا الاولى اللي نطلب بعدا، انا الاولى. برافو عليك مورايا الغزالة. ناض سير الله ولاد بلادي. يعزك. قلت لك بقات غير مالي ما دارتش فيديو، قلت لها ويلا ما عندك تريبوندي عليه، ديري عقلك. لا لا، تبارك الله، عجبوني فيه وجاده، غسلوه وصبنوه. هذاك راه التافه ديال الخلا هذاك، اش ما البنادم كاع ما يعطيه وقت كاع، هاد المسخ. واش عرفتيني بعدا وطايع ال page ديالي؟ وعرفتك هدى، عرفتك. عرفتيني؟ الغزالة، عرفتك. صافي، يلا العزيزة ديالي، والله الا عزيزه عليا ونبغيك. سير الله يحفظك. سمحوا لي الخواتات، السلام عليكم. السلام عليكم، السلامة الزوينه، سير الله يحفظك يا هدى. الله يحفظك، تهلاي لي في راسك. سلامه كبيده. شكون اللي كانت كتهضر وقاطعتها؟ هدى رومانتيكا. ها هدى، هدى زعما تبقى مرة مرة تطلع تقاطعكم، هانيه. ضيعت لي الالهام، عارفه راسي حتى شنو كنت نقول. هدى قالت لك حنا هما اللي كيقولوا لنا اشرف عقل، اعز الناس خوتنا في وجده. تفضلي الزوينه. الجوره وما تعمل، اثرت عليهم الجوره. لا لا، كاع ما يوصلهم، والله ما يوصلهم، واعرين عليهم وجاده. لا، قال لك جاور تاعي 6، جاور السعيد 9. هذاك الشيء اللي كاين. قلت لك اختي كارمن، الدينار طايح، يتقام علينا الحج والعمرة رخيصة صاحبتي، خصنا نعاوطوا شويش. وراه عرفتي دابا شحال المشكلة كتخص واخا حنا دابا انا غندير لكم داكشي تاع الدبلوماسية ونوض نبدا داكشي معاهم، راه 10 في عقل، دغيا راه كينساو. نقول لهم حنا خوتنا وصافي ونعلو الشيطان وندير لهم واحد الموسيقى حزينة وانتم راه هادي وانتم هادي، ولكن المشكلة تكون ساد عندنا الحدود. لا لا اختي راه نبغيو نمشيو نستغلوا ونمشيو حتى حنايا نحجوا عندهم، ولكن اختي راه الحدود مسدوده، كي غنديروا؟ نقزوا من فوق السور؟ وعينا صاحبتي، نقول لك دابا انت الدبلوماسية وتبارك الله عندك التيك توك والناس انا كتشوفك. نصالحكم، انا نصالحكم، والله نصالحكم. شنو عندي؟ لا ماشي نصالحكم. داكشي. كلهم انا يدوزو نهار عندك. نصالحكم. عاد تقول لي moi tu viens pas l'Algérie، ديري واحد الموسيقى تاع شارليمانتي ودي تعاود اغاني جزائريه، احسن دولة في العالم. عرفت تشوفها بحال هكا ومرة بزاف، والله يستر، كديري لهم 1 2 3 صافي كيطيروا بالفرحه. كلهم يحلوا. شتي هذاك المسطي اللي مشى عندهم، داك المسطي اللي مشى عندهم، داك المفروح اللي مشى عندهم، اش داروا ليه البوليس ديالو؟ كيديروا ليه ها. حنا ندبروا عليهم ويحلوا لنا غير شي سويعه. نتوما شوفوا، ما تدبروا عليهم ما والو، حلوا على لايفات وبقاو تقولوا 1 2 3 vive l'Algérie وتبون احسن بلد في العالم وداكشي تاع القوة الضاربه، دغيا بالزربه يحلوا الحدود. كارمن احنا المهم قول لهم اختي يديونا حنا نكونوا بوحدنا، لا يمشيو هما يكونوا معانا ويشيروا بداك الحجر الكبير نجيو نتقوا لنا الراس. وراه داك كتشوفي فيها بعينك، غتبان لهم انت الشيطان، تبان لهم passeport مغربي، بداو يرجموا فيك. خليونا حنا نهار، عطيونا نهار د المغاربة ونهار ديالهم، لان لا دخلوا معانا يرجموا، كوني متاكدة هذيك الحجرة الكبيرة يا كارمن. ديري على ال passeport وتفرجي، بقاو يرجموا فيك يرجموا فيك تتموتي. طلبنا داك الحجر ديال التيمم الكبير. مفلقين. يلا حبيبتي فرصة. سيري اختي، سيري سيري سيري، تتبغي تحجي وعيطي لي قوليها لي ونحل live نشكرهم. سيري. ندفع لك ال dossier، صافي. صافي. يلا. سيري حيدي، دير خبز، دير خبز الفران. السلام عليكم شموخ الروح. حافظك اختي، غادي نمشي نخدم انا، بغيت نقول لك مرحبا مرحبا فري، جوج مرحبا. كلمات ونمشي. تفضل. الله يلا. تفضل. دابا حمقتيني في داك ديال داك الفيديو ديال سميتو ديك ديال الصقعه، والصقعه راه ما كنتوش، راك ما كنتوش مع نيجيريا، ضد نيجيريا، وكان ال gardien غير جالس مسكين وداير براد ديال اتاي. اش غدير؟ حمقتيني والله العظيم. اش غدير؟ هادشي اللي عطا الله. والله عندك محتوى واعر الصراحه، احسن وحده كتفرحني في الغربة هي انت. الله يحفظك اخويا العزيز، والله الا تنتوما كتفرحوني ملي كنشوف les stories ديالكم، وحق الله. الله العظيم الا تضحكينا بزاف. الله يحفظكم، الله يحفظكم حتى نتوما، انا ما كنتوش نتوما راه ما غنكونوش حنا الصراحه. وديك زعما الصراحة ديك الكعبة اللي داروها واش vrai ولا غير؟ اسكت اسكت، راه دبرنا عليها، راه ما غنمشيوش الجنه. كيفاش زعما هما؟ اودي انا سمعت واحد السعودي قال لك اودي راه كان السعودية دارت لهم شي ما باغيين يمنعونا من الجنه، راه داكشي علاش داروها تما. عطاتهم غرامه، عطاتهم غرامه. شدني واحد الاكتئاب اخويا، شدني واحد الاكتئاب. وزارة الاوقاف عطات لهم شي ما عرف شحال تاع الفلوس غادي يخلصوا على ديك الكعبة اللي داروا. راهم كيشوهوا بالدين اصاحبتي. ما كيشوهوش بالدين، حنا غنمشيو جهنم. اما انا عارف واقيلا غادي يسبقونا. طاحت علينا الصاعقة ولا الحج عندهم صاحبي، شكون غيخليك تدخل تحج وتمشي للجنة؟ انا مشيتي ولا حلمتي بها؟ مصيبة هذه والله الا مصيبة. داروا لنا زكاره، زكاره في المروك، زكاره باش نمشيو نتلاقاو معاهم في الجنه. تحياتي لك، دير لنا شي محتوى في رمضان نبقاو نتفرجوا فيه. اخويا سير سير سير. لا ناوية نمشي للحج هاد السيمانة ولكن الله يهديهم، الله يهديهم علينا. انا نهضرك نمشي نخدم. الله يهديهم علينا السي فري. ما عرفتش كي غدير. تحياتي لك. الله يحفظك. شكرا بزاف. الله يعزك. عليكم السلام شموخ. اهلا وسهلا. شموخ، شموخ اللي خاصها تهضر قبل منكم، حيت الدري قال لك غيمشي الخدمة. تفضلي الغزالة. شوف اختي، شوفي شوف اختي، راه معاك مرت. خوت انا في ال live، ما تعيطوش ليا اخوان، حتى واحد ما يعيط ليا، رانا في live. قولي اختي. زوينة. انا مرت مول الطاكسي شخصيا اختي معاك. بعدي لي من راجلي، انا مرت مول الطاكسي شخصيا معاك اختي، بعدي لي من راجلي اختي. ويلي اختي، انا ما كنعرفش شي وحده سميتها شموخ. ها هو جاوبي. قال لي كنعرف شي وحده سميتها شموخ. ملي تركبي مع الطاكسي وانت قال لي مول الطاكسي وقال لي مول الطاكسي وقر قر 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 قر. اخيتي جمعي راسك. اختي راه كتكون طريق طويلة، اختي راه كتكون طريق طويلة، اش بقاو جالسين. وانت ما بان لك غير راجلي. صافي اختي، المرة الجاية غناخذ الخطاف، غنمشي مع الخطاف، غنكوني هانيه. والله الا زعما كرما بزيت ندير معاك ديك الهضرة د كازاوا، زعما ما شاء الله عليك، مقبوله. الله يحفظك. مقبولة ومجموع فيك داكشي التمغربيت كامل، القبول والثقافة وديك الطنز وشنو نقول لك، وشوية ديال التعروبيت وشوية منا وشوية منا، المهم c'est top. الله يحفظك اختي العزيزه، الله يحفظك. والله كتضحكيني غير بشنو مرة مرة كيتلف لي معاك الحساب مع الذاكرة اختك شوية ماشي تلهي. هذا هو المشكل. دابا غير فهميني، انا فهميني وصافي. انا هذيك واخا الكوافوره عرفتها. نفهمك نفهمك. واش سوسو الرقاصه اختي ياكي؟ سوسو الرقاصه دلعني على 1:30. على 1:30. والعشوريه، العويشوريه والحبيب والحاج، شكون بقى لي؟ زدتي شي واحد النهار، هذا النهار قلتي زدنا اليوم حفتر الذهيبي هي ليبيا، مهند تركيا، مهند تركيا، شاروخان الهند. ما شاء واه يا ناري، خصنا نبقاو ندوزو معاك اختي الامتحان كل سيمانه، ديري لنا مراجعه. الدب هو روسيا. هايدا الحلايقي هي اوكرانيا. ايوا راه الاخوان عارفين اشنو خاص خر. السلقوط هو ايران، البرهوش هي اسرائيل، مالين الزريعه راه معروفين. المهم راه مالين الزريعه شكون اختي؟ مالين الزريعه هما السنغال. هذوك مؤخرا زدتيهم، الله يعطي باباهم الله اللي مرضوني. بغيت ولاد درب الفران، ولاد درب الفران هي افريقيا، غانا وسيري بعيد. والله الا درب الفران داكشي اللي كاين. يلا هبطي سيري في حالك الفران، خليني نهضر. تشتكي بغات تجمعي معايا. كارمن. شوفي. حلاشه حلاشه. كارمن كارمن كارمن. شوفوا بوساليك. كارمن. العرقاء فين الزين؟ ça va toi بخير؟ بخير. الحمد لله. قولي داك الحج اللي داروا بشحال الدخله؟ سكتي الصقع، سكتي، راه سدوا لنا الحدود، داروا الحج وداروا لنا contre خطه، داروا الحج وسدوا. ودابا هذاك الحج غنمشيو ليه بلا وضو؟ ما فهمتش. لا، سكتي الصقع، سكتي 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 سكتي. راني كنت باغا نمشي قبل من رمضان الساعه، قال لك التبون والو. ما كيديروا، لا، باقي ما كيديروش فيه العمره تاع رمضان باقي. لا ويلي، كيديروا فيه كل شيء. فيه الشاب نونو. بحال الموسم ديال مولاي عبد الله. لا. انا الافتتاح دارتو شالومانطي. هابطي في حالك، هابطي في حالك، كتعرف اشقاؤنا، هابطي في حالك. ما شارلي ما انت ماشي مرا. لا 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 لا، المغربيه مرحبا. خلي بقاي العرقاء، بقاي. اهلا اهلا بنت الحاج. اهلا اهلا بنت الحاج، كبيره بخير. كثيرة. لاباس عليك؟ الحمد لله، الله يعطيك الصحة، والله العظيم الا تبارك الله عليك. انا بعدا حافظة، الحمد لله، انا حافظة كل شيء، صحتي وراحتي. برافو عليك. فاهمة ال message، كنت كلشي فيهم. تبارك الله عليك، اسلوب واعر، راقي، زوين. ان شاء الله نشوفوك في شي قناه ان شاء الله حقيقيه، تولي تقدمي لنا الاخبار وتقسمي الشاشه على 6. لا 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 لا، المغربيه. خليوني عندكم هنا في تيك توك، اش بغيتو؟ لا لا، المغربيه، بلاش بلاش، غنكشف لهم واحد. نديروا لكم شي سلسله هنايا في تيك توك وفي يوتيوب. غنسرب لهم واحد المعلومه، كان نسرب لهم واحد المعلومه. اش باغي تقول؟ قالت لك شي نهار نشوفوك في شي قناه، راه ما عارفينش، راه الاغلبيه ما عارفينش انك دايز. نقولوا لا بلاش؟ لا بلاش بلاش. صافي، ما بغاتش. قولوا قولوا. لا، بغا يقول لكم انا ربيت قريه théâtre وكنت درت واحد السلسله في المغرب ديال العقبه ليك. راه déjà دازت في واحد. ولكن شحال هذه، كنت باقا ديك الساعه، شحال عندي؟ وقيلا 20 عام، كنت باقا كنقرا وكندير ديك الساعه théâtre، ولكن ما كملتوش théâtre، درت فيه غير عام وخرجت لظروف انني تزوجت و voilà، بزاف ديال الحوايج. مزيان اختي الله. يعني الا كتشوفوا عندها هذا الحس الترفيهي وهاد ما كملتش في ال théâtre. اي اي، دابا داكشي فيه الاكاديميه، اي اي اي. كنا ناويين الساعه ما صدقاتش. شوفي، المهم تبارك الله عليك، الله يعطيك الصحه. استمر. الله يحفظك. عندك فن، المهم اسلوب واعر. قسمي لنا الشاشه على 6، ربي ما عودي، قسمي لنا الشاشه على 6 كيما تدير هذيك القصيره. البرقاقه البرقاقه. البرقاقه بنت اللذينه. بلاتي، حكا حكا، راه زادت عليكم واحد الشخصيه اليوم، même انا دخلت فيها، ما عرفتش. هي عواطف. عواطف عواطف، راه هرباتني ملي قالت لي ديك عواطف. هو عطاف، وزير الخارجيه تاع الجزائر، عطاف سميتو. كنا كنقولوا ليه استعطاف، صافي دابا غنقولوا. لا، مسميه انا عواطف. عواطف، لا، الصراحه العواطف. عواطف المدلوله، عواطف المدلوله. عواطف المدلوله، لا لا لا، تدلو ولاد. حيت كتحضر راسها قدام بوراس البولوس. ولاد الحبيب اللي كيدلوها. داكشي اللي كاين. هاي هاي هاي، فاتحه جات، ناري، جات لكم فاتحه، قالت لي الخيانه. اهم حاجه اختي، انا بنقول سلام، نبلغ لك سلامي وسلام جهرا. وتريكتي وعائلتي وكاع اللي حدايا، كلشي كيسلم عليك، كلشي كيبغيك. بوسيهم كاملين وتحياتي لكم. نتوما في طنجه؟ لا؟ لا، مراكش. انت مراكش، سبعة رجال في شيء الله. ما تنسايش الا كان هما عندهم الحج، الا عندهم الحج راه قالوا لك حنا عندنا القدس. قولي اه، قولي اه، كلشي اه. اقوى دوله في المنطقه وداك الشيء. اه، وتحيه. قولي اه، قولي اه، قولي. تحيه عمتكم. سيري، راه غنطلعو خضر، سيري بحالك. خديجه السلام. طلعوا لي فاتحه، طلعوا لي فاتحه. خديجه، لويسات الحلف الاوروبي، الدريات لويسات الحلف الاوروبي، والشلاهبيه هما الامم المتحده. خديجه. فاتحه. خديجه، خديجه ما كايناش. خديجه ما كايناش، نهبطوها. فاتحه، ما عندكش الصوت. ها. ضربت كيلو تاع الزبيب. هذا الخيانه، كيلو ديال الزبيب، داك اللي جابت ديك المراه اللي طلبات لهم في قصر الكبير. برقاقه هي الجزيره، الجزيره. يلا طليت دخلت لقيتك بنتي لي نيشان. دابا الصراحة حلينا حنا ال live على قبل ال dossier تاع ابستاين. هاد الساعة الاخوان صافي خرجوا من الموضوع، صافي بقينا غير طالقينا كنضحكوا صافي. اما الموضوع حنا حلينا على قبل القضية تاع ابستاين، قلنا واش هاد ال dossier زعما حلوة باش يكون ورقة ابتزاز ولا ورقة ديال الضغط على جهات، واش شي نهار هاد ال dossier غيتسد ولا كل شهرين 3 شهور غيبداو يحلوه باش يدخلوا فيه اسامي جديده؟ واش هاد ال dossier حاطو ترامب ولا حاطينو الاعداء ديالو؟ هذا هو normalement حلينا على هاد الموضوع. هاد الساعة صافي خرجنا من الموضوع وبقينا كداويين. اش بالك يا فتيحه؟ كبري الصورة ديالك. قلت لك قبيلة راه هذاك ال dossier قال لهم ترامب ملي جبدوه ليه الحبيب، ملي جبدوا الحبيب هذاك ال dossier، عرفتي اش قال لهم؟ قال لهم اللي ما قداتو العمالة يمشي للرباط. يمشي للرباط. هو يجبد بدا يدي في عباد الله. قال لهم راه حيت كان الا ما سناش هو يعطي الحق يخرج داك الشيء ما يخرجش. قال لهم اللي ما قداتو العمالة يمشي للرباط. طلق كلشي الزمر. لا راه ما طالقش كلشي، راه ما طالقش كلشي، راه طالق غير كيلوحوا شوية بشويه. شحال بشوية بشويه. مرة مرة كيطلقوا شويه، مرة مرة كيطلقوا شويه، مرة مره، ولكن ما عند هذاك الشيء واش كان خافي زعما؟ ما كانش ما خافية اعظم. ولا هذاك ال système كيخدموا به من الاتحاد السوفيتي، تا هما كيخدموا به. اي شخصية كتكون طاغية شوية وعندها واحد السلطة كيجيبوه يبتزوه، يا اما يجيبوا ليه دريه الا فيه ال vice، يجيبوا ليه الدراري، فهمتي؟ وكيبقاو يصوروه. قالوا لك الدريات سميتو مذكورة في الدواسه 4000 مره، هادشي اللي قالوا في ايطاليا، سميتو مذكورة في الدواسه 4000. الحبيب حيد اسمه من ال dossier؟ لا لا، محطوطة لطيفه، مخليها. محطوط. قال لهم اللي ما قدوتو العملية يطلع للرباط. قال لهم انا ما عندي حتى شي علاقة مع هذا الشيء. oui. لونا كاينين. السلام عليكم الاخوان. عليكم السلام ورحمة الله. كي دايرة كارمي؟ الله يكرمك ربي، ما عندي ما يتسالك. المهم انا طلعت عندك كارمي اختي، انا بغيت غير نسولك معاك. كنتي قلتي الحج وداك الشيء ديال الفلوس والرفيق، واش نقدر ندي معايا رفيق بوبكر دايز؟ لا لا، ما دايش رفيق بوبكر. لا دايز، علاش؟ يدوز لك مولينيكس، يقدر يدوز لك مولينيكس وما يدوزش لك رفيق بوبكر. ويلي، حيت هما قالك ضروري تدي معاك الرفيق، وانا نقول والرفيق خاصك تدي معاك الرفيق بحال الرفقاء اللي عندهم، هما عندهم بزاف من مولينيكس، خاصك تدي واحد كيشبه لهم باش يخليوك. الشينويه، ولد الشينويه. ولد الشينويه. اللي كيتعرف. هو رفيق بوبكر رفيق سوء. لكن فاتحة نبقى نتسنى انا في ولد الشينويه، انا بغيت ندير العمرة وحج كل شيء. ايوا. راه خاص اللي يشد لك في يدك باش تطوفي، خاص شي واحد. كي غديري؟ عافاك حاولي ديري لنا شي حصة وداك المناسك كيفاش غادي ندوزوها، كيفاش غادي تدوز، ما فهمتش. واش نقدروا ندير السيلفي تما؟ كيفاش؟ معنا لا غترديها بالك لجنايبك. ديش معايا تليفون، نحاول نصور من الفوق. ويلي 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 ويلي، دي تليفون، صندالتك وما تلبسيهاش، هزيها في يديك، خشي في صندالة. اما الا كان عندك passeport مغربي غيعلقوك فوق الكعبة ويبقاو يرجموك بحال الشيطان، راه قلتها لكم قبيل. لا ضروري غندي معايا جوج باسبورات، غندير واحد هكا وواحد هكا، ولكن المغربي هو اللي غندوز به. هو اللي ان شاء الله غتفلقي به. واه. وشنو المعمول؟ اللهم ندي معايا رفيق، قلت لك خاصني ندي معايا رفيق بوبكر، قلتي لا. قالوا لك الاخوان راه واقيلا خصك دي معاك البنان. بنان؟ ما نقدر، حديقة الحيوان. واش ايوا اختي، وراه كل دولة عندها القانون ديالها، خصك تحترمي القوانين. صافي غنلوح من هنا باش نقدر نطوف من هاد الجهه، صافي. هذا النظر. المهم شوفي الله يعطيك السر، غير قلنا المناسك كيفاش غادي تدوز تما. دابا ندبر نشوف لك شي اخ ولا شي اخت من الجزائر يقول لنا كيفاش عندهم المناسك ونقول لك. صافي، ما نديو معنا لا ماكله لا والو. ويلي، انا ما ندي معاك لا ماكله لا والو. ولا داكشي هو اللي خاصك ديه. انت منين جاتهم هما الماكله؟ ما كلاو تا هما، عاد يبداو يعطيو العباد الله اللي جاي عندهم. وانت راه les couches وخاصك ديها معاك، راه قال لك طوريطات الله يستر ما كاينينش، راه شي ولادهم داك النهار جاو كيقولوا في الزناقي. سيري نسول لك l'agence ونعيط لك، سيري. صافي، مهم باش ما كان رد عليا انا مزوقه فك. صافي سيري سيري نونا، علينا وعليك. شوفي راه قالوا لك اللي مشى ما كيرجعش، هاودني منك دبري الراس. ماني داخله الحبسة فاتحة اختي. وما لا ومالك انت اكثر من الحبس، اكثر من هذاك شتي. سير الله يعاونك. سيري سيري وسيري موضيه، سيري موضيه، راه ما كاينش الماء. يا قلبي. لا لا، غندي معايا الماء. حيد هاد نور الدين، حل عندنا الكاميرا دابا يدير شي مصيبة. خالد. لا، نور الدين راه مغربي، نور الدين مغربي دابا. لا يعني راه حيت كاينين الله يستر عندهم شي مزنزنين كيطلعوا يحيدوا سراول في راسكم. هو فين متعود؟ واش في راسكم ولا ما في راسكمش المغاربة؟ واحد النهار طلع عندنا واحد فاتحة وحيد عندنا سروالو. الجمعة نهار يقول بآية الرحمن. كاميرا نور الدين، ونور الدين. نور الدين كاميرتك ولا عندك نور الدين. ولا شي واحد كيحل الكاميرا من غير فاتحة والناس اللي كنعرفهم كنتخلع. اقسم لك دابا الناس كيضحكوا كيحسبوا لينا مطلعاه. ما كيسمعناش كاع نور الدين، ها طالع وراس ولادي صافي. وراس لا راه كيطلب وكيرجع، كيطلب وكيرجع. جالسة وفاتحه ما علينا بين اللي كنضحكوا تطلع واحد حيد لينا الكاميرا ودار داكشي اللي ما يصلاح. كارمن علاش كتحلفي بالله باش تبرر؟ حيت الناس كيحسوا كيضحكوا يسحب لهم راه مطلعها عليهم. لا هادشي راه معروف. لا كارمن كبري الصورة ديالك باش يكبسوا الناس الله يرضي عليك. راه من الصباح كنقولها لك. ما بغاوش يكبسوا صافي، خليهم صافي، خلينا بحال هكا. يا قلبي مرحبا. كبري صافي، خليها فاتحة، ما بغاوش يكبسوا صافي. بركي على راسك وبركي على المربع الله يرضي عليك. كتعطيوني الخدمة دابا، راه المشكل ما عرفتش كيفاش نكبر راسي. الصبع والخشبه ودابا فاتحة راه من وحنا كنقولوا لهم يكبسوا باقي ما بغاوش يوصلوا حتى للميتين. تخيلي معايا. invité راه كاينه كارو، تبركي على invité راه كاين ديك الكارو كبيرة، بركي عليه صافي. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. كي دايرة اختي كارمي؟ لاباس عليك؟ لاباس وفك خير والربح الغزالة. ça va انتيا؟ ما عرفتش خالد. حياتي واول مرة كنطلع في هذا ال live حيت انت كتعجبيني وبس، هادشي اللي كاين. ربي يحفظك، ربي يحفظك يا قلبي. غير شي حاجة اخرى ما كاين والو. الله يحفظك الغزالة. كتعجبيني وقلت نقول السلام حيت كتقولي يا قلبي يا قلبي، قلت نطلع. الله يحفظك الغزالة. اما انا اختي غير كنتبع اللايفات ديالك، كنتبع داكشي اللي كتحطي وعاجباني وصافي. المهم هادشي اللي كاين اختي. الله يحفظك الزوينة، الله يكمل عليكم بالخير والله يسعدكم. واش لكم مبروك اختي. علينا وعليك الغزالة، علينا وعليك، تدخل عليكم بالصحة والسلامة يا رب. السلام عليكم، شكرا بزاف. الله يحفظكم، سلامه غزال. العنقه راه معانا، خليوها غزلان. بلاتي يا غزلان، ها انت شوفي كارمين. ولا ديك les deux bonhommes اللي بالزرق والاحمر، ها هما غادي تبان لك الصورة ديال ال profil ديالك، كاين حدا واحد المربع، داك ال carré بركي عليه، راه غادي تكبر الصورة ديالك صافي. على سلامتنا. راكي منورة. الله يحفظك. السلام عليكم. وعليكم السلام. دايرين لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ راكم على خير؟ راكي غزاله كارمن وتبارك الله عليك، وكتعجبيني بزاف بزاف، خصوصا في شي ناس بزاف. مرحبا. لا تراكي منورة. فاتحة شده السم، فاتحة شده السم. لا واحد فاتحة راكي منورة غزاله ما شاء الله عليك. شوفوا انا راه من المتتبعين ديال كارمين، انا كنحماق شتي لا حيدات كارمين التيك توك والله ما نجلس فيه. في خبركم تعرفت انا وفاتحه كيفاش تعارفنا، كنت انا دايرة live وكان ما بقى طالع ليا ما علينا، وفاتحه وهي تدخل عندي وهي تقول ما عرفت شنو قالت، وطلبات ياك طلبتي guest وطلعتها، ومني حلت الكاميرا وانا نقول لقيت راسي انا متبعاها كتعجبني وهي متبعاني كنعجبها، ولكن ما عمرنا دوينا. ومني طلعت عندي ال live ونقول ويلي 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 السيدة شحال كتعجبني، ولكن راه بديت كنخرج شوية على النطاق، قلت لهم صافي الدراري صافي جيت ما بقاوش نهضروا. دابا شي 4 ياك يا 4. لا انا من المتتبعين ديال كارمين. لا وفاء تعقلي على وفاء. العبقه اللي كنا اللي عقلتي نهار درنا المسيرة الخضراء عندها في الدار، جلسنا في الارض وعمرنا اتاي ولبسنا المحالف. فاش كانت ديك القضية الله تاع الكركارت يلاه بدات. راه وفاء من الاوائل حتى هي. حيدي المايك وفاء، حلي المايك وفاء، حلي المايك. درنا مسيره خضراء عندها في الدار انا ويا الراس. عرفتي فاتحة شنو درنا؟ السلام فاتحة، كي دايرة؟ لاباس؟ بخير؟ النور بخير، صحة لاباس؟ لا حفتك الغزالة، الله يحفظكم. قبولاتي وتحياتي للناس اللي معاك. فاتحة قال لك واحد النهار كنا نديرو ال live على داكشي، كان داكشي تاع الكركارات ياك، كان ديك الساعة الكركارات يلاه تحل هذاك الموضوع. ايوا درنا حنا دابا حنا كنبتكروا جالسين كنشربوا اتاي، شوية شدينا اتاي، شوية جبنا البخور، شوية لقينا راسنا محزمن، شوية لقينا راسنا دايرين ال live، طلع 6000. طلع 6000 فاتحة في ذاك الوقت. عرفتي شحال دابا في 2019؟ 2019 في الله بدات كتهاجمنا الجزائر من ورا الكركارات. وطلع وبقينا حنا مقصرين وكنضحكوا وكنلعبوا وكندعيو، وانا هازه التسبيح وكندعيو. نعسنا تيمورة الخير، فقنا لقينا باقي شوف وديك الساعة راه عندي انا شي ندعيو فيهم. سدينا ال live مع الوحدة اللاروب، دعينا دعينا سدينا ال live مع الوحدة اللاروب، الوحدة ضربهم الزلزال. ناري على السلامة يا ربي، اللهم لا شماتة. انا وياه فقنا الصباح اش كنبقاو بركاتكم. عرفتي les commentaires. شيلاها كارمن ووفا، لا كارمن شيلاها وفا شيلاها. اهلا غزلان. اهلا الزين، مرحبا، بارك الله فيك. فري تحياتي. راه قال لك اللهم تبات مظلوم ولا تبات ظالم، راه ديالكم دابا. كاينه والله العظيم. شيلاها الشرفة. هذاك ال live واقيلا داك هو ال live اللي تعرفنا فيه بزاف. دعوة الشرفة هي خايبة. هو ال live اللي تعرفنا فيه بزاف. دعوة الشرفة خايبة. اختي حنا شادين انتقارنا، اللي يحك علينا نعطيوه. خلاتها كارمن. والله العظيم اللي دق علينا يدق عليه سيدي ربي. اختي عرفتي كنت واخده واحد الفكرة غلط بصراحة، كنت كنقول علاش الفتنة وعلاش الخصام وعلاش. لا ما كايناش. طرات لي واحد ال plan، طرا لي واحد ال plan عرفتي ضرني قلبي والله الا بكيت. شوف Coupe d'Afrique ال match الاخر حطيت واحد الفيديو عرفتي في ديك ديال الوقيته اللي غادي يضرب دياز البيلانتي ياك، عرفتي وهي فاش قلبي وقف في ديك اللحظة اللي كاملين خلاها ما لا طلعت لينا الدم. لا شفت الفيديو علينا هادشي لنا الاوجاع. لا عرفتي الفيديو مشيت بحالاتي. شحال فعلينا بغات ديرنا الاكتئاب ولا شحال لا خرجنا. لا بغيت نقول لك الفكرة ديالي كيفاش تغيرات ما بين يوم وليلة. ما بقيت صافي قلت الصلاة على النبي بين يوم وليلة. نعست وغد ليه عرفتي فقت، عرفتي كمية المعيار في les commentaires، كمية الميساجات، الهضرة الخايبة. عرفتي شحال مسحت، مسحت الا ما مسحتش شي 60 message داخلين في les commentaires وكيعايروا كيعايروا كيعايروا والتصاور خايبين. علاش يعني اشنو انا ما عايرتكم، ما سبيتكم، ما دخلت عند شي واحد، ما عمرني هاجمت شي واحد. علاش هاد الكراهية باقي ضرك خاطرك غزال؟ لا ما ضرنيش خاطري منهم. دابا صافي الصلاة على الحبيب. شوفي غزال راه قبيلة واقيلا قبل ما تجي راه كنا كنهضروا مع الاخوان وقلتها لهم ما حد بلادكم زايدة لقدام ما حدكم غتزيدوا تهاجموا، وهاد القضية خصكم تقبلوها. تمشيو الكلاب تاعو. شوفوا شي تركيا كانوا على واحد الهجوم خطير مني بغات تخرج هي من الظل ديال اوروبا، وراه داكشي اللي واقع للمغرب، داكشي اللي وقع لتركيا. وشوفوا تركيا تبارك الله دابا فين وصلات، بقات واحد كيتسوق لها حيت صافي ومشات نيشان. اما راه كان على واحد الهجوم خطير. المغرب راه غادي في نفس الطريق، لا من الناحية الرياضية، لا من الناحية الدبلوماسية، لا من جميع الجوانب غادي في واحد الطريق يعني ضروري انه غيغضبوا منه بزاف. و surtout ان المغرب راه واحد الدولة اللي صغيرة وكاينه في افريقيا، خصها تبقى حاضره الراس بحال الاخرين. يعني ما حد بلادكم غادا لقدام، ما حدكم غتهاجموا. فلهذا كنقول لكم يعني حاولوا تحملوا داك التهجم. راه مهاجمين القوى الكبرى، راه مهاجرة فرنسا ما حامله فينا. لا ورا فرنسا والجزائر راه حاجة وحده. اسبانيا كون صابت تحل البحر وتجرنا عندها ودير لينا وتبلعنا. لا اسبانيا لا فرنسا لا الحلف الاوروبي، المهم كلشي الاخوان. فلهذا نهار ما يبقى يهاجمكم حتى واحد، عرفوا راسكم بان بلادكم ولات الزيرو طاحت في الحضيض. غادي ديروها في دماغكم ودخلوها مزيان باش تقدروا تقبلوا التهجم اللي واقع عليكم. راه حيت لقيت انا شي ناس في الاكتئاب كيقول لك علاش الناس مهجمين علينا. واش تيا خالي وما صاحبتي مصيفطه لهم الدراري كيصلخوهم تاع كره، مصيفطه لهم الدريات كيصلخوهم، جاو من افريقيا من العجاج والخبرة وجاو شافوا داكشي عالمي بحال بنادم كيسحب ليه راسو في اوروبا. الطرقات كي دايرين، الطيارات كي دايرين، المطارات، ولاد بلادكم، الصورة اللي خلاوها شحال زوينة على الشعب المغربي. راه هادشي صاحبتي راه ضروري انه غيجيب لكم بزاف الحسان. خلي بنادم يهضر، خلي بنادم يدوي، ما حدو كيدوي انت زيدي فرحي. راه قولي كون ما ضريتكش راه ما تدويش. علاش حنا ما مسوقينش ليهم؟ حيت عارفينهم مورانا. المغرب راجل. المغرب. انا غبرت اختي على المغرب عامين، غبرت عليها ما نزلتش ليه، عرفتي بداكشي اللي شفت صراحة مستوى المغرب اللي راجل. العيالات كلهم تاع داك القارة مغربي. لا اختي قال لك حنايا صح، قال لك حنايا des racistes حبيباتي، قال لك غزلان. قولي حنا racistes. سمعي قالوا على تركيا. شوفي l'Algérie، la Libye، la Tunisie، l'Égypte، جبدوا لي كاين غير العراق اللي مذكر كله، لا العراق بوحدو اللي مذكر، والمغرب راجل ونص اللي ما تيقني يمشي يشوف. ضاربين عليه العيالات، ضاربين عليه العيالات. لا يمشي يشوف خليج الداخلة ودايرين به العيالات، كلشي مزعوط في المغرب. واش المغرب شحال؟ والمغرب عينو في الميريكان، عاجبها الكاوريه، عاجبها العين الزرقين. المغرب ها اللي كيصرف عليها، ها اللي كيضحك عليها، ها اللي كيدي فيها ويجني، l'Allemagne، l'Angleterre، l'Italie، كلشي مؤنث، l'Espagne، وقال لهم دار فيهم المغرب. ولكن راه كان زلايلي مع كان، ولكن راه الحاج عاطيهم النخال، الحاج ما مسوقش ليه. ولد امو، ولد امو المغرب، ولد امو. كيقول لهم انا ما عزيزش عليا الكحلين وما عزيزش عليا الرماديين، انا عز عليا العين. قال لك des racistes، حنايا ما نكرهوا لا مع البيضين لا مع الكحلين. كيعجبوا عبنة الحبيب. السلام عليكم. عليكم. السلام عليكم لاله كارمين، لاله فاتحه، لاله غزال، لاله عنقاء، لاله غزلان. حتى هي مزعوطه، حتى هي مزعوطه. تحياتي للاخوات والاخوان جميعا. كارمين، انا زعما الله يحفظك، الله يعطيك ما تمنيتي في خاطرك. يا ربي، امين لينا وليك، مفوجه علينا. والله كاملين ان شاء الله في هاد العواشر. يا ربي امين. واخا انا باقي تنحاول نحفظ الحاج والحبيب وداك الشيء، فهمتي، فين ما تنجي نحفظ تتخرجي شي حاجة جديدة تنتلف. اليوم خرجت لكم غير جوج حوايج، خرجت لكم برقاقه اللي هي الجزيرة وعواطف، راه الناس كيعرفوها، هو عطاف. لا الذهيبيه، الذهيبيه. وحفتر الذهيبي هي ليبيا. حفتر الذهيبي، حفتر الذهيبي. لا صافي، حفتر باين ليبيا. صافي. عواطف باين عطف يستعطف من جديد. يستعطف. بلاتي سمحي لي الدريه، تنقول لك راه اليوم تفكرتك. والصين جاكي الشاه. كارمين، راه جلست مع واحد السيدة تنعيط عليك وتشاش عاودت لي، راه فلتات لينا واحد الحاجة. اخبار اللي كيعجبوني، اش كاين؟ يا وليتي راه مع ولاد الرحماني، جماعة الرحماني. ويلي راه حيد ليها، دار لها الافراغ ولاد الحبيب. ويلي وبلاتي، ويلي مشاو تلاقى مع ولاد الحاج بثلاثة، تلاقاو مع ناصر وعمر وياسين. اييه سمعتهم. وكان المقدم ديال الحبيب. سمعتو. وداك واحد في الدراري ديال الحبيب جمعتو. commissaire داك الزين. commissaire. قالت لي جلسوا معاه. كانت مزعوطه فيه العلقاء. oui. ويلي كنا كنشوفوها مورا المدرسة. فكرتها في الطوموبيل ملي قريتو، قلت كاع ما قلتها لك. لا مرحبا. ما قالش. شتو الخبر اللي نشرت ديك الصحفية المغربية في واشنطن بوست على علاقة ايران بوليساريو داكشي؟ bien sûr، وين حنا راه عارفين داكشي شحال ديال الله غنعرفو. لا زعما غير فاش ت publia. راه شوفي عاد ديك الدريه بغاو يخرجوا فيها وجبدوا ليها داك الصداع. ويلي على ما كانوا كيجيبوا يحفروا تحت الارض دار الحاج. راه حنا ما كناش مضاربين مع بوليزاريو، حنا راه كنا مضاربين مع ايران. حزب الله كانت لينا في الحدود. باش تعرفوا exactement، باش ديروا هاد القضية في دماغكم، راه بوليزاريو ما عندهاش واحد السلطة، والجزائر ما عندهاش واحد السلطة اللي غتقدر انها تزعزع المغرب. لا mais شوفي، هو حنا عارفين exactement كارمين. انا تيقتلوني des personnes اللي تيقول لك non وزعما كاينه l'Algérie، شوفوا شنو دارت l'Algérie. ما تقدر دير حتى شي حاجة. l'Algérie تقدر دير حاجة وحده في ولادها، قا مع ولادها، هي قا مع ولادها. l'Algérie تقدر تتهم المغرب بالاغتصاب بينو تكرفص عليها، تقدر تقول لهم راني حملت معاه وما عترفش لي بالولد ديالي. راه لا ما دار حرامي. شو العنقاء؟ ما هم الا خدام فرنسا، العقل المدبر هو فرنسا، donc ما هم الا خدام فرنسا، تتحركهم فرنسا كما بغات وصافي. ما خلات مسكين داك المغرب، ما خلات ما دارت ليه والده معاه 20 ما اعترفش بهم. اغتصبني. نمشيو للحج. علاش الشيطان بغينا نمشيو؟ لا بغات تمشي للحج. دي معاك الكلاشنيكوف، راه تيجي يروح الشيطان. انا لقيت الحل باش ندير العمرة. انا غادي نمشي مع صحاب قطر، غنشوف ياك من الداخل مع صحاب قطربوند ندخل. كارمن l'Algérie ملي توصلي تما صوري لنا داكشي كيدير وقولي لنا واش نمشيو موضيين ولا بلاش. وسمعي المغرب لكم الاخبار. صافي سير معاهم. l'Algérie ما خلات ما دعات المغرب، ما خلات غطيصاب، ما خلات تكرفيس، ما خلات قالت لهم احتجزني، ما خلات ما دارت. ولكن يا اختي شنقول لك، الحاج تابعو كيفاصل، كيتابعو كيفاصل، كيقول لهم. ما يبات ليلة. كيحشم حيت بنت الدرب وصافي، اما راه خلاها على الله. الحاج كيقول والله ما يبات ليلة. داناد خالد ما نطلعوا حتى واحد حيت خصنا نمشيو ولا نطيبوا عشانا وداك الشيء. السلام عليكم بنات، الصحة والراحة مسبقا. معكم دنيا. مرحبا، ربي يحفظك لاله كارمن. دندون. السلام عليكم جميعا، تحية لكم كاملين اللي معنا، البنات كاملين اللي في الكاس اللي في ال commentaire، تحية لكم جميع. كتعجبيني يا كارمن، كنتبعك مرة ملي كنكون مساليه كون عندي ال repos بحال اليوم. يعني اليوم انت فتوحه ضليت معكم، انا فتوحه كنعرفها من ايام الرباطيه وصالحه، من ايام ما شحال 3 سنين 4 سنين. انا جاية اختي، انا جاية بغيت غير نجرب واحد الحاجة. لا تسمحي لي، فاتحة كتموت على داك الطابل. دنيا لا دنيا، قولي 1 2 3، قولي 1 2 3، 1 2 3. وانت راه الدريات باغيين يمشيو للحاجة فاتحة تخرجي عليه، خليهم عاد يرجعوا من الحج. 1 2 3. واحد كيكتب راه نفكرك بجداك، راه عزيز عليا بيكاسو. واو بيكا بيكاسو. راه كاينه خبيرة هند، راه حطيتها حبيبتي، خبيرة حاطها في انستغرام وحاطها لكم حتى في يوتيوب. خلات هذيك المالية سيسوكو قالت لهم les toiles à poil. قالت له واحد الزايره، قالت له بغيت نعرف الحقبة، قالت له اللي موناليزا ماشي مسلمة مرسومه، قالت له محترمه وبالزيف ديالها وكلشي وجداواتك، قالت له في هذيك الحقبة. لا حول ولا قوة الا بالله. الحج الدريات باغي يمشيو للحج، غتخسروا لينا داكشي، حنا ترجعوا من الحج. نخاف عليك اختي، نخاف عليك اختي. الله يحفظكم البنات، فتوحه كارمن راكم عزازات واستمروا في هادشي ديالكم، وحنا ورا شي مرة تنكون معكم لتحت واخا ما نطلعش واخا هذا، والتكباس راه كنكبس. ما تقوليش راه ما كنكبس. الله يحفظك ادندو، الله يعزك، الله يحفظك ادوني الزينة، الله يحفظكم الزيونات ديالي. نطيبوا عشاكم، نعدنا شي كوزينه نحضريها، نتلاقاو مور العشاء ملي نعشيو وليداتنا وداكشي، نتلاقاو حيدو ان شاء الله. فاتحة الصباح، يلا ليلتكم سعيدة، ما تمشيوليش. ليلة سعيدة الزوينة، bye bye، السلام عليكم، في امان الله، ترحب بكم الجنة يا ربي. دائما كتوقع. يلا السلام عليكم، وفقكم الله، كوزيناتكم العيالات، كوزيناتكم، الله ييسر لكم يا ربي. امين، قولوا امين كاملين. 1 2 3 1 2 3 1 2 3. سيروا، بغيت لكم الرضا، بلاتي بغيت لكم الستر، بغيت لكم الرضا. bella vita، نتلاقاو مورا العشاء، يلا سيروا. ها انتم صافي، واللي دخل انا ما كنجاوبوش. ها فاتحة، نتلاقاو مورا العشاء. بسلامه حبي.